مادة 11: تكفل الدولة تحقيق المساواة بين المرأة والرجل في جميع الحقوق المدنية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية وفقا لأحكام الدستور. وتعمل الدولة على اتخاذ التدابير الكفيلة بضمان تمثيل المرأة تمثيلا مناسبا في المجالس النيابية على النحو الذي يحدده القانون، كما تكفل للمرأة حقها في تولي الوظائف العامة ووظائف الإدارة العليا في الدولة والتعيين في الجهات والهيئات القضائية دون تمييز ضدها. وتلتزم الدولة بحماية المرأة ضد كل أشكال العنف، وتكفل تمكين المرأة من التوفيق بين واجبات الأسرة ومتطلبات العمل، كما تلتزم بتوفير الرعاية والحماية للأمومة والطفولة والمرأة المعيلة والمسنة والنساء الأشد احتياجا. تفضلوا صوتوا. تمام يا فندم. 48 من 48. اتفضل يا فندم. ايوه اتفضل يا فندم. النتيجة 39 موافق، 3 امتناع، 6 اعتراض. مرت بالأغلبية الكبيرة. مادة 12: العمل حق وواجب وشرف تكفله الدولة، ولا يجوز إلزام أي مواطن بالعمل جبرا إلا بمقتضى قانون ولأداء خدمة عامة لمدة محددة وبمقابل عادل ودون إخلال بالحقوق الأساسية للمكلفين بالعمل. تفضلوا صوتوا. سبعة وأربعين يا فندم صوتوا. أعرض. اتفضل. طبعا. اتفضل يا فندم. اتفضل يا فندم. 47 يبقى 1 ممتنع أو 1 يعني لم يشارك الحقيقة. المادة 12 خلاص. المادة 13: تلتزم الدولة بالحفاظ على حقوق العمال وتعمل على بناء علاقات عمل متوازنة بين طرفي العملية الإنتاجية، وتكفل سبل التفاوض الجماعي، وتعمل على حماية العمال من مخاطر العمل وتوافر شروط الأمن والسلامة والصحة المهنية، ويحظر فصلهم تعسفيا، وذلك كله على النحو الذي ينظمه القانون. تفضلوا صوتوا. سبعة وأربعين يا فندم. اتفضل. اتفضل يا فندم. إذا 46 موافقون و1 معترض. تم اعتماد هذه المادة 13. المادة 14: الوظائف العامة حق للمواطنين على أساس الكفاءة ودون محاباة أو وساطة، وتكليف للقائمين بها لخدمة الشعب، وتكفل الدولة حقوقهم وحمايتهم وقيامهم بأداء واجباتهم في رعاية مصالح الشعب، ولا يجوز فصلهم بغير الطريق التأديبي إلا في الأحوال التي يحددها القانون. تفضلوا صوتوا. تمام يا فندم. 47 يا فندم. 47 و1 متغيب. يبقى المادة 14 أيضا اعتمدت. المادة 15: الإضراب السلمي حق ينظمه القانون. تفضلوا صوتوا. تمام يا فندم. 47. 47 من 7. طيب شكرا. اعتمدت المادة. مادة